السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم غادي نديرو واحد المملحات بواحد العجينه كتجي زوينه بزاف في الشكل وحتى في المذاق. ندوزو المقادير اللي غادي نحتاجو فيهم 4 الكيسان ديال دقيق الفرص. غادي نحتاجو واحد البيضه، معلقه كبيره ديال الزيت ومعلقه ديال الزبده دايبه، شويه الملحه، كاس ديال الماء بارد باش نعجنو، وغادي نحتاجو واحد المعلقه كبيره ديال الخل. غادي ندوزو دابا نبداو نبسبسو العجينه ديالنا. مزيان، ونبداو دابا نزيدو في الماء حتى تجمع لينا العجينه ديالنا. الماء نزيدوه بشويه بشويه. من بعد ما تجمعات العجينه، انا تقريبا خدات ليا كاس لارو ديال الماء، نتوما على حساب الدقيق. صافي غادي نغطيها نخليها ترتاح، وغادي ندوز ناخذ الفيرميسي. غادي نفسكها في الماء طيب، خوي على الماء ديال طيب تطرطب. ملي كنخليوها تطرطب مزيان، غادي ناخذ صفايه نصفيوها ونقطعوها بالمقص بطريقه معروفه. وندوزو للحشوه اللي غادي نحتاجو فيها لي شامبينيون. بزاف ديال الدجاج مقطع، معلقه كبيره ديال صوجه، معلقه صغيره ديال الهريسه، بصله مشلوطه، قزبور ومعدنوس، دروس ديال الثومه جوج، بزار، الزعفران، سكينجبير، الكمون، ملحه والتحميره، شويه السودانيه والزيت باش نشحروا هادشي. وغادي نحتاجو الزيتون وحامضه وواحد الحك ديال الطون. دابا غادي نردو المقله العافيه تشحر، ونحركو الحشوه مزيان. بعد ما تشحرات واحد شويه غادي نزيدو عليها عصير ديال الحامضه، ونخليوها تشرب داك العصير ديال الحامض. نحركو مزيان. دابا غادي نضيف ليها واحد المعلقه صغيره ديال العطريه الحوت، هذه اختياريه الا كانت متوفره عندك. من بعد ما طابت الحشوه غادي نزيد عليها الثوم والزيتون، وغادي نحرك مزيان. صافي غادي نطفي عليها البوطه. بعد ما طابت لنا الحشوه غادي نطفي عليها البوطه، وغادي نجيبو الفيرميسيل اللي رطبناها وقطعناها باش نخلطوها مع هاد الحشوه. الحشوه كتجي بنينه بزاف. الحشوه ديالي هي واجده، غادي نحطها في جنب. غادي ندوز للعجينه. غادي نحتاج ليها الزبده والمايزينا، الزبده والزيت خلطين. وغادي نبدا نقسم العجينه على كويرات صغار بحال شكل المسمن. كويرات تقدر ديروهم كبر من هكا. دابا كل كره غادي نخرجوا منها 4 اشكال. تنطلقوا الكره الاولى مزيان، سرحوها مزيان غير بشويه باش ما تقطعش العجينه. تنديروا الزبده والمايزينا. المايزينا كتساعد في التوريق ديالها باش ما تجيش معجنه من الداخل. تنحطوا الحشوه، تناخذوا الطرف الاول تنجيبوه للوسط، الطرف الثاني حتى هو تنجيبوه للوسط هكا. كناخذوا هاد اللور هذا تنجيبوه للقدام، وكنبقاو كنقلبوه بحال شكل السيكه.
نحاولو اننا نصاوبو هكا العجينة نسرحوها بيدينا، نعاودو وحدة اخرى حشوة، كنجيبو الطرف الوسط وكنبداو كنقلبو. نعاودو دابا نصاوبو وحدة تكون قريبة، تنورقو نقطعو والمايزينا، بعد كنحطو الحشوة في الطرف ديال العجينة ونعمرها. غادي ناخد الجناب، غناخد الجنب الاول ديال الوسط، الجنب الثاني هكاك، ومن بعد غادي نبدا نقلب نديرلوها بحال هكا، نصاوب سيكار نسرحو هذا قدام شويه ونبداو كنقلبو ونجبدو عند بحال هكا، نجرو عندنا ونقلبو. بعد كنبدا كنسرح هاد الجناب نصاوبها بحال هكا، وهي العجينة ديالتنا موجودة. تنكمل بهاد الطريقة حتى تنسالي العجينة ديالي، نحطهم في الطاوة وغادي ندهنهم بالبيض وشوية ديال الخل، قطرات ديال الخل، كندهنهم ونرشهم بودور خشخاش ولا زنجبيل ولا اللي متوفر عندنا. صافي غادي ندخلهم الفران على درجة 180 يطيبوا من التحت عاد نشعل الفوق باش يتحمروا. وهما المملحات ديالنا واجدين كيجيو زوينين بزاف، تيجيو مقرمشين من الفوق حتى من الداخل تيجي مورقين. نتمنى تجربوهم كيجيو زوينين بزاف، بالصحة والراحة.